لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن الفقراء بين يديك، نحن المقرون المعترفون بذنوبنا، أطعناك فشكرتنا وعصيناك فأمهلتنا، وإن رجعنا إليك قبلتنا. ها نحن ببابك واقفون، ولجناتك راجون، ولعفوك مؤملون، ومن عذابك مشفقون. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب والدينا وأزواجنا وأحبابنا برحمتك يا أرحم الراحمين.